اسمي بوعبود عبد الغني، مواليد 13/12/47 في بركان، أبوه 5 أطفال مغاربة، ممثل شركة أوتوهول سابق بالجهة الشرقية. أصرح للموقع الإلكتروني بوابة بوجدة بوابة بما يلي: كنت ممثل شركة أوتوهول. كانت هاد الشركة المعاملة اللي كنا نتعاملوا معها، درت معها قريب 6 ملاير نتاع الرواج في 8 سنين. واحد الوقت ريضوا لي شركة، ما علموني ما والو، mais ريضوا لي الشركة، mais عاودت الحساب تاعي، جبرت هاد الشركة اختلستني بزاف وزورت عليا بزاف المسائل. كانت تبيع الكاميونات والتراكتورات في اسمي، حنا كنا نبيعو التراكتورات والاخر، وهي كانت تخلص تبيع هذوك التراكتورات تخلص في سميتها. mais راجعنا الوثائق نتاعنا وخرجنا خبرات عند الاخر، خرجنا خبرات اتضحنا ان هاد الشركة حلت واحد الحساب في وفا بنك في سميتها اوتوهول بركان، وبقات الشيكه نتاعنا اللي كان يتباعوا ديرهم في هذاك الحساب. وراه السي باشري راه في راسو هذاك الحساب. على هذا السبب بتاريخ 1990 رسلت لنا هاد الشركة واحد التقني سميتو الحسن عبد الناصر، وهاد السيد عبد الناصر بقى يطلع لنا في الأموال تاعنا. وجا واحد الوقت mais كمل ال contrat نتاعو اللي سقط.